اكبر متحيل السيد سي جعفر، اكبر متحيل في سي العالم. جعفر. ما ينجموا حتى واحد. سي جعفر. اكبر متحيل. كرهبتي بيتها قدام كل اسرقها لي الى يومنا هذا، ونعرفه هو سارق معروف فيه. سي محمد، عندكش كلمة اخرى à part اكبر متحيل؟ لا. الساعة اللي تتصوروا فيه هو. هذا. هذا يا اخي الرئيس يعطاه 60 سنة حبس، ظالمه هو. 60؟ اي، عدى 18 وروح وقت اللي الله يرحمه المرحوم الرئيس كي هرب وقتها باش صيبوه. شبيه هذا؟ اكبر متحيل. والله اكبر متحيل، اكبر متحيل، عمره كامل يعيش بالحرام. يعيش دقيقة بالحلال اللي يمرض عليه، يمرض عليه. اكبر متحيل. انا عاشرته من 2012 حتى ل 2017، اكبر متحيل في العالم. يا خويا نجيب لك امي مراة كبيرة عمرها 90 سنه، تو تقول لك هذا اكبر متحيل. نجيب لك اي واحد من الياسمينات واو العالم كله شوف يقول لك راهو هذا اكبر متحيل. عنده اخوته ست اولاد، خمس اولاد وست بنات، خاطيهم دوبهم دوب روح، وهذا بيلعب بيع ملكه الكل خرج منه دار عليا انا. ها؟ شبيه؟ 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 اكبر متحيل، باع رزقه. قص صباعه، صباعه ما لقوش فيه الخير، قص صبعه هاو وقص صبعه الاخر، صباعه وقص. قص صباعه؟ قص صباعه باش يعدي على التحقيق. هذاك قال يحكي لي. قصيت صبعك؟ صباع يديه قص، ها وين صبعه؟ ها وين قدام العالم. علاش قصيت؟ صباعه هذا قص عندنا باش معمل تاع يعدي نجارة. على التحقيق. ها؟ لحظة سي محمد، لحظة سي اكبر محمد. متحيل. سي جعفر. لحظه، لحظه، لحظه. سي جعفر. اش كلمة كان الكلام كله زايد. هو ايش قال لك تو؟ bon، هذا عندنا معمل تاع نجاره، اتصل بن عروس يجي بن عروس، مرحبا بك، عندنا معمل كامل تاع نجاره. باهي، مش فهموا. مشكل. به اولا. هو باش اتهمك تو، ايش قال لك هو تو؟ هو قال لي انا متحيل. لا. به. ما قالكش.